بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. واش راكم دايرين فيها مع هاد السخانه؟ ان شاء الله ربي يجعل الخير. Donc justement في هاد السخانه انا نفحت لي ندير un gâteau ساهل ماهل اقتصادي، ما فيه ni chocolat ni والو، وكانت نفحت لي نديرو بلا noix de coco. Donc نط directement درتو هكذا، وكما قلت لكم حبيتو يكون اقتصادي درتو ما فيهش البيض، ما فيهش كامل بزاف المكونات، يعني تاع تمتم، mais مدلي النتيجة اللي كنت نحوس عليها كيما كانت نفحت لي ناكل un gâteau sec à la noix de coco. Donc ان شاء الله بالك وحده منكم تكون نفحت لها على un gâteau هكا تنوض ديرو directement، ونكون عطيتكم فكرة. Donc نبداو la recette مع بعض. عندي 125 غرام مارغرين طرية، déjà راهي دايبه مع هاد السخانه. درت لها قرصة ملح، ورايحه ندير لها هنايا شوية من la pâte arôme تاع la noix de coco، اللي ما عندهاش دير la vanille عادي، ونزيد عليها نص كاس تاع flan vanille. ما كملتش نص الكاس وكملت بال flan، كملته بالزوج مغارف تقريبا هكاك تاع السكر العادي. هذه هي اللي ما عندهاش ال flan دير بالسكر normal، وتقدروا ديروا même sucre glace، mais انا هنا كنت حابة نديرو بالسكر عادي باش يجيني شاد روحو شوية ويابس شوية ومقرمش، ماشي كيما sablé، d'accord؟ درتو شغل كيما ال croquet. هذه هي، mais اللي حباتو بزاف fondant دير le sucre glace. نضرب مليح هذاك ال flan ديالي، ولا اذا درتو ديروا السكر العادي بال batteur مع هذيك الزبدة حتى يذوب لي هذاك السكر، نحسو داب. من بعد نجيب هنايا نص كاس زيت، نبدا نزيدو غير بالعقل وانا نضرب بال batteur باقصى سرعة. دائما نقول لكم les gâteaux اللي فيهم الزيت لازم تضربوهم مليح حتى يدخل هذاك الزيت مليح في الزبده، باش هكذا من بعد كي نكونوا نشكلوا في الكاطو ديالنا ما يخرج لناش الزيت. يعني هذه ملاحظة مهمة. نحطوا هذاك الزيت غير بالعقل هكذا ونحنا نضربوا كما قلت لكم بسرعة حتى نكملوا كامل كمية تاع الزيت، ونقعدوا نضربوا quand même حتى يولي الخليط متجانس. نحو le batteur. هنايا زدت le zeste تاع حبه قارص. Le zeste تاع القارص كما تعرفوا يتماشى très bien مع la noix de coco. هنايا زدت نص paquet تاع خميره كيميائية. هنايا اللي ما عندهاش la pâte arôme تاع la noix de coco دير la vanille كما قلت لكم، وتزيد معاها زوج مغارف تاع la noix de coco. انا ما زدتهمش كما قلت لكم parce que درت la pâte arôme. هذه هي. نطموا العجينة ديالنا بالفارينه، فرينه نزيدوها غير بالتدريج وما نعجنوش، نطموا غير بصبعتينا باش الكاطو ديالنا يعطينا نتيجة مليحة. هذا مكان. والعجينه لازم تكون طرية، surtout العجينة اللي فيها الزيت، باش هكذا كي تنشف تجينا سوا سوا. Donc حط la pâte ديالي نحطها في un film alimentaire ونبدا نخدم directement. انا وزنت الحبات ديالي 22 غرام، يعني حبات الصغيورين، تقدروا même 20 غرام وتعطيكم نتيجة مليحة. وهاد الكمية خرجت لي 30 حبه كاطو. انا مع الاول كنت ناوية نديرهم des boulettes عاديين، من بعد كي جيت نخدم هكا بانت لي نديرهم صبيعات خير، قلت نبدل شوية الشكل. Donc نشد la boule تاعي نكورها مليح في يدي باش تولي lisse، ونشكلها هكذا على شكل صبيعات. تقدروا غير في يدكم هكا تجيكم سهلة، sinon même فوق le plan de travail تشكلوا هذاك الحربوش الصغيور. هذا ما كان الطول ديالو يكون تقريبا كاش 4 سنتيمتر. نحطهم في بلاطو يروح لل four، يكون فيه papier cuisson من الاحسن، على 180 درجه تقريبا هكذاك ربع ساعة يطيبوا. نحمروهم شوية، مور ما يطيبوا شوفوا الشكل ديالهم شحال يولي شباب، يجوا هكا des navettes، يعني فليكات هكا صغيورين. هذه هي. Donc ولمسه اخيرة اللي درتها، شديت la confiture نزيد لها شوية مزهر هكا باش تولي خفيفة ويشربها لي le gâteau. ندهن الوجه تاع le gâteau ديالي ب la confiture ونرمدو في la noix de coco. La noix de coco هنايا تقدروا ديروها هكذاك directement كيما تقدروا تحمصوها. وكي كنت نخدم voilà، كي لحقت نص الكمية جاتني l'idée باش نزيد ندير حبيبات، نديرهم la pâte à tartiner نوتيلا. درت نوتيلا غير بالمغرفه directement، نرفد من la boîte، ما دوبتها ما والو. كيما قلت لكم كنت حابة حاجة vraiment تاع تمتم، ما ندير معن بزاف، ما ندير بزاف التغنجيق. Donc من la boîte directement، ما صورتهاش même pas. درت دهنت الحبة ب la cuillère بال chocolat وزدت رمتها في la noix de coco. يعني صراحة تاع النوتيلا و noix de coco جاو بنان على تاع la confiture. هذا ما كان، يكون le gâteau ديالي واجد. ان شاء الله تكونوا ديتو فكرة النهار اليوم، ونتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله.